Lip Sync Battle، البرنامج الحاصل على الجائزة العالمية لعام 2015. أعلى نسب المشاهدة وين ما انعرض. Lip Sync Battle، البرنامج المعروف بأمريكا، أوروبا، واليوم وصل على لبنان وتحديدا على LBCI وال LBC. Lip Sync Battle بالنسخة اللبنانية السبت بعد الأخبار، حصريا على LBCI وال LDC.